رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ويسألونك عن ذي القرنين. ويسألونك عن ذي القرنين. قل سأتلو عليكم منه ذكرا. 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 ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. فأتبع سببا. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. تغرب नहीं है, تغرب है. फिर से पढ़ें. वजदहा. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه. ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. फिर से पढ़ें. ثم नहीं है, ثم. ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل إن يأجوج फिर से पढ़ें قالوا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما فأعينوني فأعينوني फिर से पढ़ें فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا
قطرا قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا جمعا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك